جديد، الانترنت في الجزائر، جماعة la fibre رسميا اللي عندهم 30 ميجا ولا تلحقهم 60 ميجا بسعر 220 الف. جماعة 60 ميجا ولا تلحقهم 120 ميجا بسعر 240 الف. جماعة 120 ميجا ولا تلحقهم 240 ميجا بسعر 260 الف. جماعة 240 ميجا ولا تلحقهم 480 ميجا بسعر 280 الف. وجماعة 300 ميجا ولا تلحقهم 600 ميجا بسعر 300 الف. 500 ميجا ولا تلحقهم 1 جيجا بسعر 360 الف. واصحاب 1.2 جيجا ولا تلحقهم 1.5 جيجا بسعر 420 الف. هادو la fibre. جماعة l'ADSL هكذا يصرى لكم نتوما كنتو تستناو في دخول la fibre، donc مازال pour le moment. ان شاء الله prochainement تتعمم la fibre في كل ارجاء الوطن بهذه الاسعار. وشكون قال déjà نلحقوا لهذه الارقام؟ ça fait plaisir. donc كل واحد يروديماري المودم ويتيستي، الاسعار ما تتغيرش لكن الانترنت مضاعف. وهنايا نخلي لكم اسعار ال gamers، للناس اللي تستحق upload طالع بزاف وال ping يكون هابط بزاف، donc voilà يكون ثابت. en plus اسعار les entreprises كيما باينين.